ذكريت بك ذكريت بك ذكري كيس الدعاء إنما في بلمتي ربي كينيا ربي نوارك أبو دعاء تاني تريو أنا خلاص تجرون ده كيبلتي سي الرجولة الرم ربي بنو قدو على كيس إن شاء الله فنو أجر سيس نما خلاص جرون ده ربي أفرو نما itu masjid terbang lama terbang setiap aja tahu jiru Rabbi enggak macam mana terbi agal cu air ada kada Bismillahirrahmanirrahim. ayah Babul Judi. babul judi baba kana khairid daddafun fadila qabdun wadubatan وفعل المعروف وفعل المعروف amma gari dalagulen والإكثار من الخير gari addumay fachulen في شهر رمضان fati ramadan kaisa والزيادة من ذلك gari sunan raida chulen ammas في عشر الأواخر منه. qurna boda kaisa rate kaisa عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama rabbi jan أجود الناس ergama rabbi rajarjira namatte jan وكان أجود ما يكون duba rajarjira wante في ramadan رمضان kaisa tejan حين يلقاه جبريل rajarjira wante ramadan kaisat ogu jibril walid dufani khairi kajarjaru tejan وكان جبريل jibril nite يلقاه nabi allah muhammad kadufu في كل ليلة من رمضان alkani kulli alkan ramadan rate kaisa فيدارسه القرآن quran wal faraka karanjan قال رسول الله صلى الله عليه وسلم duber gama rabbi tu حين يلقاه جبريل ogu jibril walid dufan أجود بالخير gari jarjara dajan من ريح المرسلة ille saroba dura demurra متفق عليه. aya وعن عائشة رضي الله عنها قالت aya أنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama rabbi jan إذا دخل العشر rasuli rabbi ni te ogura khurnam boda sene أحيا الليل halkan kajira achisute وأيقظ أهله warra salleni khasa jan وشد الميزر. marto sani jabeisa متفق عليه. aya باب النهي baba kana nama dor kono dubatan أن تقدم رمضان ramadan dur surra بصوم ramadan dura somman andabru lala warra dada jani بعد نصف شعبان ega shaba wal kita she khoda shanang dabre إلا لما sommana ni ramadan dura dabru ra nama dor kono dubatani إلا لمن وصله nama isa matanse khoda shanan sun nama matanse yo temale بما قبله wana chindura sommane أو وافق عادة له takaw ada sati wal gatta temale بأن كان عادته adan satawudan صوم الاثنين والخميس samona guyya silna khamisa فوافقه. guyya kana wal gattaman عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wasallam aya قال nabi nakajan لا تقدمن أحدكم رمضان kon ke ramadan duran dabar sinjan بصوم indabrin je sommanan بصوم يوم guyya to ko sommanun أو يومين guyya la ko sommanun إلا أن يكون رجل yo temale nama كان يصوم kan sommanute صومه sommana sa ada godate فليصم ذلك اليوم. sina khamisa fa guyya sona sommanu janjechu متفق عليه. آية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama rabbi jan لا تصوموا قبل ramadan رمضان duran sommanina صوموا لرؤيته arka sommana وافطروا arka لرؤيته furada ajan فإن حالت دونه yodo arku isin dorkite فهي آية dalamayo ijara taate duunau arku kanan duratti duumaysi ijara isinit taate arku isin dorkite فأكملوا 30 guyya يوما. soddomman guuttadhaadhaaja رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. آية. الغاية jechuun بالغين المعجمة وبالياء المسنات من تحت المكررة aya وهي الصحابة. duumaysa jechu وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم wasallam aya إذا بقي نصف من شعبان Abdullah
دوبا خدشن صومنا الرافع شعبان الرافع فلا تصوموا. صومني ناداجا رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن ابي يقظان عمار بن ياسين رضي الله عنهما قال من صام اليوم الذي يشك فيه نمشي يا خيس شكين جلو صومني فقد عسى ابا القاسم صلى الله عليه وسلم. دغا نبي خلف جان. رواه ابو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. باب ما يقال باب خنوان جامن تتبتن عند رؤية الهلال عقوباتي أركن. وعن طلحة بن عبيد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان نبي نته إذا رأى الهلال عقوباتي أركن قال اللهم أهله إلينا يا رب نرد على بالأمن نجيان والإيمان إيمانا والسلامة حكما والإسلام توحيدا ربي وربك الله ربك يا بخيتي صلى الله إلى رشد وخير باتي غاري باتي خير ربي سياغو جان. رواه الترمذي وقال حديث حسن. باب فضل السحور باب خنا فضيلة ربچون قبر ودبتن وتأخيره بودان سولن ما لم يخشى طلوع الفجر وان بيس فجر صداتين. عن انس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي جان تسحروا ربدا فإن في السحور بركة رب خيس بركة جرا وغيار كچسني بركة. متفق عليه. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول وجني رب النجن ثم قمنا إلى الصلاة إيقنا صلاة ابن خانيجا قيل دوبا إسان جامع كم كان بينهما أنكم تكا جدو جرى جنين قال زيد كجي قدر 50 آية قدر ما يتشنتم قرانيجي. متفق عليه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي تبرته مؤذنان مؤذن لما بلال وابن مكتوم بلال بيلما عبد الله المال مكتومي تيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي مالجن إن بلال يؤذن بليل القليل زانا فكلوا واشربوا يا دارو غاجن حتى يؤذن ابن أم مكتوم أزانتي. قال راوينا كجي ولم يكن بينهما جدو إسان لميني تنتانجي إلا أن ينزل هذا ويرقى هذا خان القروم ليلا لا لما خدرا سوري تكرر ترى أكرر ترى أبو يرون جيسي أكاسي قبوي خيازاني جانجيتو. متفق عليه. وعن عمرو بن عاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي قال فصل ما بين صيامنا غراغرما وان صومنا كينيا في وصيام أهل الكتاب صومنا الكتاب جدو جرتو أكلة السحر رواه مسلم. باب فضل تعجيل الفطر باب أنا فضيلة فراجر جرسون قبضوا التبتن وما يفطر عليه وان رفرون قول ملي وما يقوله بعد إفطاره وان غفران جان اللي. عن سالم بن سعيد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبينا كجان لا يزال الناس بخير نمني قاري رتو رادي مجان معجل الفطرة وفراجر جرسنين. متفق عليه. وعن أبي عطية قال دخلت أنا ومسروق لا في مسروق لسان نجي على عائشة رضي الله عنها فقال لها مسروق نجي رجلان نملما من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم صحابة محمد راخنتان كلاهما لا يعلو عن الخير قاري رابودنا أحدهما وقول سالميني يعجل المغرب والإفطار مغرب أفرج الجرساج والآخر يؤخر المغرب والإفطار فقالت أقوخنا عشان جتين يعجل المغرب والإفطار مغرب جرساج. قال عبد الله يعني ابن مسعود فقالت عائشة نجد هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم خلق كانت رسول ربي تجد يصنع رواه مسلم. قوله جتشي لا يعلو جتشو أي لا يقصر في الخير داري خيز بودنان جتشو. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقم ربي جان قال الله عز وجل ربي نكجو جان أحب عبادي إلي رجالة من قبروت خوتي نبي
برت أعجلهم فطرا. الوهرة جل سوجا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجم ربي جان إذا أقبل الليل أقولا هل كنس جرجله من ها هنا خربها خنا وأدبر النهار جان أشي جرجله من ها هنا إلى ها هنا جمع بها جتشو جان كرا شرجلا وغربت الشمس أدون سنته فقد أفطر الصائم. فقد دخل وقت إفطار الصائم يرون نمني صومنا فرنجي سيجن. متفق عليه. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال سرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول وجهني أنا جن وهو صائم على رسول صومنا قبول فلما غربت الشمس أدون أقول سنته قال نبي نجن لبعض القوم قال أرماتي يا فلان يا أبلو انزل فاجدع لنا. قبي بچون وجيسي فقال يا رسول الله وقال قرين سيار كما ربي لو أمسيت وصوديس بتجاري قال انزل فاجدح لنا. جنين نبين قال بربان نجي إن عليك نهارا. بربيا في جراجي قال نبي نجي انزل فاجدح لنا. قال نبي نجي فنزل قال راوي قرا فنزل قبي فاجدع لهم. قال راوي جا فنزل عن قرين سنقبي نجي سيفيا فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله ثم قال إذا رأيتم الليل قد أقبل منها فقد أفطر الصائم. وأشار بيده قبل المشرق. متفق عليه. قوله اجدها بالجيم ثم دال ثم حاء مهملتين يخلط السويق بالماء. وعن سلمان بن عامر الدبي الصحابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإن لم تجد yoo timirin arkamin فليفطر على ماء bishaan irratti afuru ija فإنه طهور. bishaan kun xaara jan رواه أبو داود الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ergama rabbi jan يفطر ergama rabbi khanfurute قبل أن يصلي salaanne jan على رطبات ashiita timira irratti فإن لم تكن رطبات yoo ishinin arkamin فتميرات timira irra furaaja فإن لم تكن تميرات yoo timirin arkamin حسوات amma irratti isa amma irrata jan من ماء. bishaan irra رواه أبو داود الترمذي وقال حديث حسن. باب أمر الصائم